يمه ما شفت بطل الماي مالتي؟ يا بطل حجية؟ يمه بطل الماي اشتريته قبل ما اصعد بالسيارة، اسم الله علي كان بي سكر ولازم اشرب ماي. لا والله حجية ما شفته، دوري. ماكو، وين صار؟ اذا تردين حجية انطيك البطل مالتي، انا اشتريته من الجراج قبل ما اصعد بالسيارة. يا هذا البطل مالتي كانت عنه. حجية هذا انا اشتريته قبل لا اصعد بالسيارة. هذا اشتريته ب500 قبل ما اصعد، بورقه الزرقاء كانت عنه. الظاهر احنا اثنيناتنا اشتريناه من نفس المكان. الظاهر اشتراه من نفس المكان، دجيبه ما يستحي، ماخذ البطل من نفس المكان ما يستحي. حجية شخبصتني حجية حجية وانا للبصره ما واصله. نفس الطعم كانت وعنه اميتي. والله يا اخي كش مدى افتين. يا العفو، الاسم الكريم شنو؟ اسمي بهجت. والنعم، اسم حلو. لعد ليش اني جاي لهنا للمحكمة حتى اغير اسمي؟ يا اخي اسم بهجت اسم حلو، بيه بهجة وفرح وسرور. ايش قد عندي خبره بالمحاكم وبالاسماء، اول مرة اشوف واحد اسمه حلو يريد يبدله. غير تخليني اكمل، اسمي الحقيقي طرطور. طرطور؟ وهاي المشكلة يا زرزور، اي وحده اتقدم لها تشترط علي ان اغير اسمي، واختي ما تقبل. واختك شنو علاقتها بالموضوع؟ مو اختي اسمها ثوله. سالفتك غريبة يا طرطور. مو صوتك، صوتي اني اللي حكيت لك مشكلتي. تعال تعال طرطور. اللي هذا الدواء يفيدني ولا؟ ايش مدريني يفيدك لو لا؟ دا اشوفه مال سفره وانا تلعب نفسي، اسم الله عليك بالسيارة ابويا سفره، دا اشوفه ايش مكتوب. حجية اسالي دكتور. اوه اما قصباص والزم ساره لقيته بالثلاجه وجبت، دا اشوفه ايش مكتوب، دا اشوفه دا اشوفه، شوفه ايش مكتوب، شوفه. ما اعرف اقرا. يا ايش كبرك ايش عرضك، تسجل بالاميه اللي يشوفك يحوفك، ما تعرف تقرا. اجيبها. خلف الله عليك. وفوقها لابس قاط، اللي يشوفك يحوفك يقول مثقف، وانت شي جدوى ما تعرف تقراها. رحم الله والديك. الف رحمه لاهلك. ايش وقت نوصل للصليجيه؟ مو راح تطلع روحي. يا هم عاجبت اروح اعود مستعجل. افهمني يا طرطور، يعني ابوك الله يرحمه ما لقى غير هاي الاسماء، انت طرطور وقتك ثوله. مو هو، بيبيتي هي اللي سمتنا هيك، على مود شنو؟ حتى نعيش. يابا هي هاي عقلية، رحمه لوالديك، هي هاي عقلية. زين طرطور، بهجت منين جبته؟ بهجت اسم ابويا. شنو؟ ابوك اسمه بهجت؟ اي بهجت هاني. راح تخبرني، راح تجلطني، ابوك بهجت هاني وانت طرطور واختك ثوله، شلون يصير؟ لعد اني ليش جاي لهنا للمحكمة؟ حتى اغير اسمي. وش راح تغير اسمك يابا؟ ايش راح تسمي نفسك؟ راح اغير اسمي من طرطور بهجت لطرطور منصور. هسه راح اوصلك المفرق الصليجيه، ومنك شوف لك تلكتر بيكم وين ما تريد توصلك هي. اشكرك خويا. جماله يا افندي وما يعرف يقرا شيشة مال دواء، وجماله لابس قاط. استغفر الله. استغفر الله. استغفر.